في معنا اتصال ما ناخذه. السلام عليكم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. برنامج النيارة، تفضلي. لو سمحت بدي افسر حلم. ان شاء الله، بس حلمت من تعرفين فترة على يعني نفسك، تعرفين على نفسك من وين تتصلي فينا؟ ايه؟ تعرفين على اسمك الكريم ومن وين تتصلي؟ انا بكلمك من ابو ظبي ام هيثم. يا مرحبا ام هيثم، تفضلي يا اختي، شو الحلم؟ حلمت من فترة انه ابني هيثم انه غطس في المية وطلع محارة زي فيها طلع محارة واعطاني اياها، وقال كانت عندي بنت اخويا اسمها اسماء، هي بالحقيقة اسماء بنت اخويا عايشة بامريكا، فقال خليتها عندها وانه هذه العلبة اعطاها انه هاي المحارة اللي اداني اياها انه هاي لبنتي. فانه كانت الدنيا ليل وفجأة صارت الدنيا انه صارت نهار، تحولت وقال اخذت منها المحارة من بنت اخويا اسماء. فلقيت انه المحاره انه اساسا انا كنت متخيله فيها انه فيها لؤلؤتين، وكان انه لما انا اعطاني اياها بالاول كان فيها زي ضوء القمر عاكس عليها فبين فيها لؤلؤتين. فلما فتحتها لقيتها انها تحولت لبلاستيك وفيها راسين قلب بلاستيك لونهم اسود، وانه هذول بدي اعطيهم لبنتي. وصحيت من النوم على هيك. طيب يا اختي بتسمعي الحلم ان شاء الله. بنتك متزوجه ولا بعدها ولا انسه؟ لا بنتي متزوجه. عندها ذريه ولا ما عندها؟ والله لسه. كم لها متزوجه ما شاء الله؟ يعني صار لها سنه وشهرين تقريبا، او سنه وشهرين. تحصن نفسها بكتاب الله وان شاء الله ترزق بتوأم مره واحده، الله اعلم يكونوا بنتين ولا بنت وولد، الله اعلم، ولكن هي ترزق بتوأم ان شاء الله. في مشاكل بينها وبين زوجها او خلافات؟ يعني مشاكل عاديه، مش شيء يعني. لا نبى حلاوه ان شاء الله، يوم تولد ان شاء الله البنت بالسلامه، تحمل وتولد بالسلامه، نبى تحلينا يا اختي الكريمه يا ام هيثم. الا الرحم كمان يا استاذ زياد على تفسيرك الجميل. الرحم هو مكان حفظ المحار، هي الرحم. ايوه فتح الله عليك. الحلم الثاني عند الدكتور اشرف. طيب ممكن افسره لو سمحت؟ ايوه لان حناخذ رسائل مباشره بعد الاتصال، تفضلي. طيب برضه دائما اني بحلم في ابني هيثم، كنت انا وزوجي واولادي، انا عندي 3 اولاد وبنت، فانا كنت انا وزوجي واولادي كانه احنا في شوارع مش شوارع الامارات، زي شوارع اوروبا. فواقفين بدنا نقطع الشارع، وفي بنت صغيره كثير كثير حلوه جميله جدا، يعني قد ما هي حلوه راكبه بسكليت لونه زهري، وقال كانها هاي بنتي، وانا طبعا ما عندي بنت صغيره. فانا بقول لنادي على هيثم بقول له خلص جيبها خلينا نلحق نقطع الشارع مع ابوك واخوتك. فهيثم بقول لي عم مهلها ليش مستعجله؟ فرحت انا رحت جهه البنت وزقيتها على هيثم، وقال صرنا كلنا مع بعض وبدنا نقطع الشارع، وصحيت من النوم. الله. ابشر يا ام هيثم، لان البنت في المنام رزق ودنيا وخير. يقول صلى الله عليه وسلم: من كان له 3 بنيات فرباهن وأحسن تأديبهن كن له حجاب من النار. قال أحد الصحابة: وإن كنا 2؟ قال: وإن كنا 2. فقال ثالث: وإن كانت 1 يا رسول الله؟ قال: وإن كانت 1 صلى الله عليه وسلم. فالبنت في الرؤيا وكمان مستعجلة انك تعدي بيها، يعني الخير بأمر الله. إن صدقت رؤياك، كما كان يعلمنا النبي نقول: إن صدقت رؤيا خير عاجل يأتيك. فابشر يا ام هيثم، اي مشاكل انت فيها وازمات ماديه هتعدي اليومين دول، وانت فاهمه كلامي، والله اعلى واعلم. ان شاء الله يا رب، الله يسمع منك، لانه هو كثير بيعدي بازمه ماديه كثير، يعني هو مهندس ومش لاقي شغل لحتى الان، يعني وعمل مشروع وتوقف مشروع، يعني عشان هيك يجري الخير ويجي لهم، بس عليه بقراءه سوره الواقعه كل ليله ان شاء الله. يعطيك العافيه. سورة الواقعة. سورة الواقعة أنا كل يوم بقرأ سورة الواقعة والملك والقلم، كل يوم بقرأ. هو اللي يقراها، اشمعنى أنت اللي تقرأ؟ اقرأ أنت، بس هو يقراها، لأن النبي قال: من قرأ سورة الواقعة لا تصبه فاقة أبدا. بإذن الله. ما يقولوش فقر أبدا. بإذن الله. بارك الله بإذن الله. مع السلامة. شكرا كثير، يعطيكم ألف عافية.